بسم الله، توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم الأخوات، السلام عليكم متتبعين ديالي متتبعات ديالي. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال. اليوم عرفت واحد المعلومة اللي ما كنتش أنا عارفاها، ولكن ملي عرفتها اليوم جيت نشاركها معكم على حساب الحرير. البنات، بعض الأخوات اللي عندي في ال groupe ديال العالم الأخضر ولا العالم الأزرق ولا تا العالم الأسود كتسولوني على الحرير اللي كيتشنتف واللي ما كيتشنتفش. هانتوما مثلا مشيت انا هاد النهار نتقدى الحرير، هاد المعلومة عرفتها من مول الحرير الله يجازيه بالخير. هانتوما شوفوا هاد الحرير كيفاش كتبان فيه اللمعة، شفتوه؟ هانتوما هذا كيبان فيه اللمعة، ولكن هذا لا، هذا كيبان مشنتف. وبالنسبة للحرير اللي فاش كنغزلوه ما كيتجبد ليناش، هو هذا اللي مشنتف، لان هذا كيجيهم من الهند. انا قالها لي، قال لي هذا كيجينا من الهند، يعني ديال الهند. هذا ملي كنجيو نغزلوه كنحاولوا نجرو هكا كيبقى هو ما كيتيراش، ولكن هذا ديال الشينوا كيتيرا. هذا ديال الشينوا هو اللي صالح للراندا. كنصح جميع الاخوات ولا كاع الناس اللي كتخدم دابا ولاو حتى الخياطة رجال كيخدموا الراندا، كنصحكم باللي تاخذوا هذا ديال الشينوا لانه فيه اللمعة وكيتيرا. ملي كتجروا الحرير ديالكم كيتيرا، وما هذا اللي كيجيهم من الهند راه ما كيتيراش وكيبقى مقلف. ها نتوما كتشوفوا، وتا هو مشنتف، شفتوا كيكون باين كاع، باين فيه. وكثر غير الا قسناه بيدينا هكا، وكثر الا كانوا عندنا يدينا شوية حورش كنقيسوه كيتشنتف لينا وكيولي حالته. المهم هذه معلومة وبغيت نشاركها معكم. هذا تا هو شفتوا كي داير، هذا فيه اللمعة زوين، ولكن هذا لا. هذا ها نتوما شفتوها، شوفوا ديروا له غير هكا، مثلا غير تمشيو تقداو الحرير ديروا له غير هكا، ها تلقاوه كيتشنتف، طلعوا دوك الشعيرات. ها نتوما بلاتي هكا، ها هما دوك الشعيرات طالعين فيه، ما تاخذوهش لانه ما صالحش للراندا، ما تقداوهش هذا الحرير هذا. ها نتوما راه كيبان مشنتف، ولكن هذا ها نتوما كنديروا له هكا، ها راه ما كيطلعوا لا شعيرات لا حتى شي حاجة، كيبقى زوين، وحتى في الخدمة كتبان اللمعة ديالو في الخدمة. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. وهذا ها هو حتى هذا راه مشنتف، هذا كيتشنتف واخا فيه اللمعة، هذا راه كيتشنتف. ها نتوما شوفوا الشعيرات كيف طالعين منه، هي تشوفوا الحرير طالعين منه الشعيرات هكا، حاولوا ما تاخذوهش كاع نهائيا. ولكن ملي تلقاوه هكا الحرير هكا ملس وفيه البريون وزوين، خذوه وتخدموا به. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وكنشكركم على التفاعل ديالكم، وجزاكم الله خيرا.